تعالوا مع بعض نشوف السؤال ده. A 36 years old man comes to the ER emergency room يعني complaining of cough with sputum and blood. يعني واحد عنده 36 سنة جاي للإي آر بيكح sputum و blood for the last 3 days أو past 3 days. طبعا أي coughing لبلاد ده له differential diagnosis مختلف ومتنوع، يعني ممكن يبقى من infection لكانسر لأسباب أخرى زي ما هنشوف. He has 5-year history of smoking. 5 سنين history of smoking and alcohol use and had a cold 2 weeks ago. جاله infection cold وبعد كده followed by hemoptysis. الاحتمالات ممكن تبقى من ان هو جاله secondary chest infection وشويه كف وسبيوتم ومع شويه blood. ده احد الاحتمالات، وفي احتمال اخر ان الكولد ده initiating او stimulating بعض الكونديشنز اللي ممكن تعمل pulmonary hemoptysis ويجي قبلها commonly cold يجنن الاميون سيستم وتروح عامله ايه رياكشن ضارب اللنج وعامله هيموبتس. ده احد الاحتمالات، فهنشوف ايه الاحتمالات. Pulmonary examination shows that he is cyanotic with bilateral wheezing on auscultation. ده في bilateral wheezes كمان ايه في الاوسكالتيشن، واضح حاجه في ال two lungs affecting هذا انها bilateral. heart examination and pulmonary function tests كانوا normal، يعني condition لسه مش سيفير قوي للدرجه اللي تاثر على ال pulmonary functions. urine analysis reveals الوايت بيسيز مفيش وايت بيسيز، حلو، يبقى مفيش urinary tract infection. ار بيسيز بدأت تزيد، الله لا لا ده في شويه هيماتوريا كمان. هنا دخلنا في قصه تانية بقى، هيماتوريا وبروتينز معاها عاليه وكاست في اليورين غالبا ريد سيل او يعني حاجه ضربه الاثنين، ضربه اللنج فوق بهيموبتسيس وتحت برضو بايه بجلوميريوباثي وشويه ار بي سيز وبروتين وكاست حاجه في الجلوميريوباثي. ايه اللي يضرب اللنج والجلوميريولاي ويجي بعد كولد غالبا وغالبا في السموكرز وميل. الكومباينيشن ده يخليني مخي يروح على الجود باشر سندروم. دي اللي تيجي في بالي على طول في حاجه زي كده. سيرم كرياتينين كان 3 قال ده الموضوع الجلوميرال افكشن ده مش هزار، يعني انت من فوق اللنج مضروبه كف وسبيوتم وهيموبتسيس والعيان كان الرئتين بتاعته بايلاترالي افكتد وسايانوتيك وفي بايلاترال ويزنج اوسكالتيشن كمان وحاجه ضربه الجلوميرولاي في نفس الوقت ده كده، يعني ضربها لدرجه الكرياتين بدا بيعلى وفرينال فيلير. What is the most likely diagnosis؟ دي على طول اي حد ميل سموكر بالذات بتيجي في التيبيكال عيانين بيبقوا كده وبعد كولد يجي له pulmonary renal affection بالمنظر ده هيموبتسيس هنا وجلوميريولوباثي تحت عامله رينال فيلير، لازم افكر في ايه الجود باشر سندروم اللي هي انتي جلوميرولار بيزمنت ممبرين انتي بودي ديزيز. انتي بوديز ضد البيزمنت ممبرين بتاع اللنج والبيزمنت ممبرين بتاع الجلوميريولاي، ولذا هي بتعمل لي رينال فيلير بسرعه جدا لان ضربه لي اخطر حته في الجلوميريوس. ما هيش سيلر انفلتريشن، لا دي ضربه البيزمنت ممبرين بتاع الجلوميريوس اللي فيه عمليه الكرياتينين وكل التوكسيك ميتابولايتس هتعدي ثرو البيزمنت ممبرين بتاع الجلوميريوس. لما انت تضربه لي تبص تلاقي رينال فيلير حصلت بسرعه. فتيبيكالي ميل في السن ده سيجارت سموكر وجاله كولد من اسبوعين كده بدا يجي له بعدها حاجات في اللنج كف ومعاه هيموبتسيس ومعاه الكدني افكتد بدرجه بالسرعه دي الكرياتين وصل 3 فرينال فيلير وفي ريد سيل كاست جلوميريولوباثي واضحه. الكونديشن اللي تضرب الاثنين مع بعض انتي جلوميرولار بيزمنت ممبرين انتي بودي ديزيز او اللي هي الجود باشر syndrome. This patient has typical features of anti-glomerular membrane antibody disease اللي هو بتبقى IgG غالبا antibodies